حش صاحبك عني. رجب صاحبك جنني. رجب. تقريبا 3 وشوي بلا. لسه ما عرفتيش هو بنت ولا ولد؟ مهم بيبي بصحة منيحة وأنا راضية أكيد بكل شيء. بس بغار إيه، بسأل كتير أسئلة. يعني ولا بحياتي شكيت، بس بسأل أسئلة هيك تا أنا أرتاح وأتأكد من كتير أشياء. أنت عندك ال password بتاعه؟ إيه عندي ال password. ما بقدر أقول لك 100%، رح أقول لك 80%. راجع حش صاحبك عني. راجع.